ما كملت كامل هو الله عماري كويت. يا رب اجعلها مسره وفرح وسعاده. عليك يا كويت يا دار العز. وهذا الدوار نفسه ما تغير بعد، يعني فيها نواقص وكلها ترى بايدي مصريه، اغلبهم العمال مصريين واسيويين، بس حلو العريش. شوفوا كلمه مصريه، منطقه مصريه العريش في دولة الكويت الحبيبة. هذا ليش نصور زعل عر علينا، ناس مو مثل اول ما يعني يبون الشارع لهم او يتغشمر معانا، يعني شجعنا بالتصوير يعني مناش زباين بعد دل عمره والتسويق. وشكرا.